يا رمانة يا رميمينا، اي دخلتي قلبي يا رميمينا. ها رمانيا هذه صافي خلاص كدارت زهرتها، دارت ولدات لي الرمان ما شاء الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. شفتوا رمانتي. السلام عليكم احبائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة، ومرحبا بكم في قناتكم تيفي امي. اليوم اخر جزء من الفيديوهات اللي كنت عملت لكم. كما كتشوفوا من بعد ما جمعت كاع نقيتهم من الاوراق الميتة والنباتات المتطفله وسقيتهم، ودابا كما كتشوفوا راني نغسلهم كنقيهم من الغبار. هنا العجاج بزاف، لهذا خصني ضروري نغسلهم. الازهار ما نقدرش نغسلهم. صافي انا كملت، بغيت نوريكم النتيجة اللي حصلت عليها. شفت واحد المزاحه وما صدقت لي شي بست بالشمس. دابا غادي نحيد هادي حتى هادي غرستها يمكن راها تنبت. المهم غادي نشوف الا صدقت نخليها ولا ما صدقتش نحيدها. هنا الا تعقلوا في الفيديو الماضي اللي صوبت اللي حطيته لكم، كانت هاد البرتقاله كاع ماتت مسكينه، وعالجتها غير بالخل. ها هي كانت دارت الازهار ديالها هي. هي واحد الوريده ان شاء الله زوينتها كيديروا هنا. ها هي عاد باقي وحده غادي تفتح، مازال يتفتحوا نشاركهم معاكم. هذه رمانه، ها هي دارت الرمان ما شاء الله ما شاء الله. غادي ناكلو هاد العام الرمان. غادي ناكلو. شفتوا ها هي وحدها لا منظر فيها ما شاء الله، منظر واعر. هذه الاروكاريا ديالي كبرات ما شاء الله. رجعوا الفيديو الاول شريتها غير صغيرة، شوفوا فين ولدت هي. شوف هي عندي زوج، هي بنتها شفتوها، هذه بنتها. كيجيو يقولوا لي حيديها، نقول لهم لا ما نقدرش نحيد لها بنتها. درت هذه مازال ما غرست فيها، هذه عاد خصني نغرس شي حاجة هنايا. هاد الغريريف كان يسيل ودرت فيه هاد النبيتات. ها هي شوفوا كي درت الجرده. وقولوا لي كي جاكم الترتيب. شفتوا ما شاء الله. شوفوا نخل الاريكه كي مزين الجرده، وموز الكاذب حتى هو مزين الجرده، الصبار بانواعه، والكراسوله. هانتوما هذه هي كدير الازهار. شوفوا ديك اللي كنت كنقطع فيها ونقول لكم عندها واحد ديكور زين، كدير بحال المطيشه. وهذه راه حتى هي راه تولد. هذه الكرمة تينه. وهذه سميتها الموز الكاذب حيت كتشبه ورقاتها كيشبهوا الموز. مع هذه شحال ما طلعت للسطح، ماشي ما طلعت للسطح، كنطلع ونسقيهم وهذا، ولكن كنت سمحت مع الشتا واخا نعدلها كيموتوا الوريقات بالبرد. على داكشي كنت هادو لوزات، جوج لوزات ها هما هنا. هادي التوته حتى هي عاد تخرج الوريقات ديالها. هادي لوايه هنا، شوفوا باسينه كبيرة وغرست فيها هاد اللوايه باش شوفوا درتها هنا مع الحيط باش كاع درق لي داك الحيط. شوفوا المسمارات اللي درتهم فيه هادي، شوفوا شفتوا جبت هاد المسمارات وضربتهم وقبضتهم. دابا هي راه غادي بوحدها تشد مع الحيط. ها هي هادي، شوفوا هادي هي لاصقه مع الحيط، هادي هي لاصقه مع الحيط. هذا كنت شفتها هنا عاود حتى هي لاصقه مع الحيط. فين دابا تلصق مع الحيط. ان شاء الله طوالت حتى هادي، جبتها غير صغيرة، شوفوا طوالت. هادي كنت درت لكم فيديو، هادي كانت مريضه فيها واحد الصوفه، ماشي صوفه، لاصق بحال اللي لاصق فيها. هاني كنت déjà وريتها لكم وعالجتها غير بصابون البلدي. ها انتم ها هي تخرج دابا. كانت ما بغاتش تكبر، جلست هكاك مقزمه، جلست صغيرة. فاش عالجتها ها هي تخرج غير بصابون البلدي. هادي مازال راني حتى هي تخرج، هي غادي تكبر. كان الجميلة هادي يعني عالجتها، درت لها الخل، عقلتو فاش وريتها لكم. خصنا نفوت لها، عقلتو فاش وريتها لكم. ها هي تبرى، درت لها الخل هي تبرى. هذه دمعة الطفل، شفتوا دمعة الطفل ما شاء الله كبرات ما شاء الله. خليت لهم هاد الطريق هنايا هنا باش نبقى نسيق. هانتوما هنا خليت لهم هاد الطريق هادي باش نبقى نسيق. شوفوا هادي كي رجعت دابا تكبرت حتى هي. شوفوا هادي الازهار اللي كتعمل. كحيله. هادي درت جوج انواع قرنيعه يوم، درت هاد الخضرة ها هي، ودرت هاد الموف بنفسجي. خبيزه جيرانيوم. هادي خصني نجيب شي وحده في الابيض، كنحماق عليها في الابيض. شوف هادي هنا درت خليط، درت العنكبوت ودرت هاد اليونيوم ودرت هاد الصبار، درت هذيك الشوكة هي. شوفوا شوكة المسيح شحال زوينة، ولكن ما بغاتش تكبر، ما عرفتش علاش. ها هي صباح الخير، ها هي تفتحوا الازهار ديالها. ها فين هاد البلاصة عطات الالوان، ها هي صباح الخير. شفتو مازال عاد تكبر، غادي دير مازال عاد تفتح، راه عاد باقي فيه. شوفوا راها فيما عاود مازال فيما. صباح الخير مع الطفل. حتى هذه هي مازال ما تفتحت، انا درت الوايه حتى هي. شوف فين قبضتها، درتها باش تطلع تمشي لهي، تمشي من هي عند اختها. داك التمساح ها هي هادي، هاد الدفله حنا كنقولوا لها الدفله هادي. دابا نوريكم واحد الفيديو كنت خرجت مشيت لواحد البلاصة سميتها تافوغالت، وانا لقى هاد الدفله وعجبتني وحيدت بها فريعات غير صغيورين، وجيت ودرتها شحال شهر وشي حاجة في الماء، وبدات دير لي الجذور صافي، وانا غرستها هنايا. ها هي النتيجة، كبرت، كانوا غير صغيورين. شوف دارت الازهار، ها هي عاد غادي دير الازهار. هادي لا، هادي شريتها غير صغيرة، شريتها غير قد هادي هكا، غير قد هادي. هي كبرت، هي دارت الازهار. انا تحب لي هادي حمراء، فاش فتحت دارت الابيض. معليش كنموت على الابيض، ولكن غادي نجيب الاحمر والغوص. هادي ها هي كبرات، هي ما شاء الله سلسفيرة الجميلة. هادي غير ديك كنت عشبتها الشيفلورة، ديك كانت عندي كبيرة وحيدت منها وغرست هنايا. هانتوما شوفوا كبرات، هما درتهم هنا. شوفوا لاحظوا معايا، ما عنديش انا كاع الكراكيب في السطح نهائيا. شوف ما عنديش. شوفوا ليها، كنت كنصبغ واحد، جبت المعلم يصبغ لي واحد الباب وكاع ضيع لي السطح، بصح معليش من بعد غادي نسلج كاع نيشان. صافي نوريكم هادو قرنيعات يوم في البنفسجي. شوفوا هادي شحال زوينة. هادي مازال ما حيدتها، هادي اللي بقات لي، هادي مازال، هادي راني حطيتها هنا باش نغرس فيها شي حاجة. غادي نحيد هذا مات، غادي نغرس شي شجرة فيها ونضيفها لهيها لخوتها. هانتوما شوفوا هنايا درت مزيج من النباتات. هذا قزبر، هذا داك النبات، هذه داليا، هذه طاحت من هنا. شوفوا واحد الوريضات، شوفوا درتهم هنا الفوق. دابا نردها. هذه جهنمية، ولكن شوفوا فين راها. غادي نحيدها ونديرها هنا في هاد الحيط، غادي نديرها في هاد الحيط تجي هاوده هكا صافي. هادشي اللي كاين، ما عنديش كراكب انا كاع في السطح، حولتو كلشي النباتات اللي كانت نجي داخله مع الباب. شوف هاد المناظر، هي واحد الوريده. دابا هادي كلشي غادي يرجع بحال هاد الوريده صافي. وهكذا جيت على نهاية هاد الفيديو. ونتمنى تعجبكم هاد الفيديو، يعجبكم هاد الفيديوهات اللي درت لكم وتستافدوا من هاد الشيء. وشكرا والسلام عليكم. وإلا عجبكم هاد les فيديوهات اللي كنعمل لكم وهاد القناه، ما تنساوش تعملوا لي like، وشكرا والسلام عليكم. هادو نسيت ما صورتهم لكمش، هادو درتهم فوق السطح. شفتوا؟ شوفوا الهنديه، شفتوا الهنديه كتشوفوها غير برا، انا درتها في السطح ما شاء الله. شفتوا؟ غادي نحيد وحيده وناكلها. ملي درتها هنا دابا هادي 5 سنين وهي تعطيني الهنديه وما كناكلهاش، ما عرفتش علاش. هي كطيح، تبقى تطيح.